إلى لاهور في صغري وكان ثريا فما كانت لي رغبة للطب فرغبت في موسيقى اشتهرت في سكول وكلية ثم هداني ربي وتركت هوى ليلى تركت هوى ليلى وصعد بمعزل وعدت إلى مسحوب أول منزلي فنادت بي الأشواق مهلا فهذه منازل من تهوى رويدك فانزلي. هذا يحتاج براءة. فأنخت ناقتي بباب الله ورسوله واشتغلت بالدراسات الدينية والآن منذ 50 سنة أنا في سبيل الدعوة. وبمناسبة المجلس أنا أحدثكم غناء الجنة يتلذذون برؤيته ويتلذذون بصوته ومع هذه القدرة لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير لا يحويه مكان ولا يشتمل عليه زمن والأول بلا بداية والآخر بلا نهاية وقديم بلا ابتداء ودائم بلا انتهاء. من خلق يوسف كيف هو في حسنه وجماله فينظرون ولا ندري كم يحيط هذا الغناء ونحن نرى ربنا. فلما يسكت فيقولون زدنا يا ربنا زدنا. قال يقول المؤمنات يكن موجودات في المجلس ولكن الحور العين في القصور. فيقول الله تعالى الحور العين اشتقنا إليكم ويقولون يا رب أين أزواجنا أين بعالنا فيقولون وعزتك لا نريد الحور ولا جنة بس نريدك أنت للذين أحسنوا. ثم يقولون يا رب والله صلينا وصمنا بدون أن نراك الآن رأينا جمالك وحسنك وبهائك فكأننا ضيعنا عباداتنا فاضلنا كما كنا نسجد بدون أن نراك نريد أن نسجدك وأنت بين أعيننا. فيقول الله تعالى قد وضعت عنكم مؤونة السجود طالما أتعبتم لي الأبدان وأنصبتم لي الوجوه فالآن أفضيتم إلى روحي وروحي ورحمتي وكرامتي هذا محل كرامتي أنتم ضيوف وأنا مضيف والضيوف لا يكلفون في الدنيا كنتم عبيد وأنا ربكم ها هنا أنتم ضيوف والضيف لا يكلف. حسن لا يقول لنا اذهبوا وكلوا طعام من فندق. طيب أنتم الضيوف كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. فيقول يا رب لا نريد الرجوع. فيقول طيب اذهبوا فارجعوا يوم الجمعة كل جمعة نجمع ونتحدث. فيرجعون وهم كارهون ولكن أهل الفردوس الأعلى هم يزورون ربهم
गुदवतुम वअशिया गुदवतुम वअशिया वक़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम इन्नल्लाह यतजल्ला लिन्नास आम्मतन व लिअबी बकर खास्सतन। هذا مجلس عام الذي حكيت لكم، كيف مجلس خاص لأبي بكر؟ فإن شاء الله نسأل الله تعالى أن يجمعنا في ميدان المزيد. آمين يا رب.